كيفكم؟ شو الاخبار؟ استنوا اقرب. شو الاخبار؟ انا اشتقت لكم والله، بس بتعرفوا عن جد هاليومين هيك اخذت relax واستراحه، ومعي هون محمود. Hello، كيفكم؟ شو الاخبار؟ Hello. Okay، شوفوا انا عملت make up وظبطت حالي مشان اصور لكم Snap. إيه شو هذا؟ لا شوفوا، بيسان كلهم نايمين اهلها، وانا صح. نايم بكير وفايق بكير، فظبط حالي وجيت لعندها. Okay، فبيسان تحمست، قامت جهزت حالها خلاص. صح، وقالت لانه خلينا شفته هو نصور. مرتب، ما بصير كون انا مو مرتبه، لازم اكون لازم، صح. مرتبه، بغار. Yes، ف راح احط لكم box اسئلة، اسالونا، okay، ونحن حنجاوبكم. جاهز؟ ما شاء الله. محمود؟ شو طالع حلوة. عن جد؟ كثير. بشرتي صار لي يومين مريحتها من ال make up، فالحمد لله اموري تمام. يلا اسالونا. Okay، بدي بهدله الصراحة لاني صار لي غايبة عن السنابات يومين. لازم. صح؟ لازم. يومين صار لي غايبة ولا اكثر؟ والله حتى انا مثلك. انت كمان غايب صح؟ أيوة، بالعادة انت بتغيبي انا بكون موجود، بس انا المرض بعد ما فارقني، ما بعرف ليش. انت كنت رح تعديني على فكرة من المرض، الحمد لله الله انقذني، مناعتي قوية الحمد لله. الحمد لله. والله مين انعدى منك؟ ما حدا. انعدت من مريم يمكن. مريم انعدت منك. هي بس طلعت معي بالسيارة انعدت. انعدت، ايه، بس لانه هي مناعتها تكون ضعيفة. ايه، فعندي سفرات كتير هالفترة ورايحه شو اعمل؟ اقول لهم؟ Video clip. رايحة اصور video clip أغنية باغنية جديدة. جديدة، بس هالمرة محمود رح يكون معي، اذا ما كنت معي يا ويلك. والله حكون معك، بس تعرفوا لحد الان يا جماعة انه انا لسه لحد الان ما فيني اسافر، okay؟ بس ضل يومين بخلص ان شاء الله، فان شاء الله بكون، يعني عشان ما تقولوا ليش ما عم تروح مع بيسان، بس والله لحد الان ما بقدر اطلع برا البيت، لا مو برا البيت، مو برا البيت، Okay؟ المطار. فان شاء الله بتتواصل. والله خلص يومين وبنخلص اموري تمام. يعني بدك تجي معي على لبنان هالمرة، بإذن مش تضحك الواحد. علينا مثل كل مرة. انا ما بضحك عليك بتعرفي. نعم امزح امزح، بس هن بيكونوا متحمسين والله مشان والله ان شاء الله خلص ان شاء الله اكيد. ان شاء الله. وهذا نوار، استنوا نوار مبين كيف نايم، والله روح فيقه، روح فيقه، روح فيقه. نوار نايم بالصالون، مو هيك بفيق نوار. كثير هادي عم بفيقه هيك ما بفيق. شو مشكلته نوار؟ انه طول الليل فايق وبالنهار بينام. نوار ليك اذا طبلنا هلا بالطبله، والله اذا جبت ما يفيق. الدرامز.